السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهم الفيتامينات اللي بتحتاجي ليها خلال أول 3 شهور من الحمل: 1. حمض الفوليك، هو نوع من فيتامين ب اللي بيساعد على منع عيوب الأنبوب العصبي الخاص بيك، منع التشوهات الخطيرة في الدماغ والحبل الشوكي. لازم تاكلي الحبوب الورقية زي الفاصوليا والخضروات والحمضيات مجففة والبسل، لأنها مصادر كويسة لحمض الفوليك الطبيعي. 2. الكالسيوم، طفلك بيحتاج للكالسيوم عشان خاطر عظامه واسنانه تبقى قوية. الكالسيوم يساعد على تنشيط الدورة الدموية والجهاز العصبي. مصادر الكالسيوم هي منتجات الألبان وعصائر الفواكه وحبوب الفطار. 3. فيتامين د. فيتامين د ضروري لعظام طفلك وأسنانه، موجود في الأسماك الدهنية، سمك السلمون والتونة. من ناحية تانية، شرب الحليب وعصير البرتقال والبيض مصادر أخرى لفيتامين د، بشرط إنها تكون مغلية كويس. 4. البروتين، تكون البروتين من الأحماض الأمينية التي تساعد في بناء وجه الطفل وكل خلية فيه. كل خلية طفلك محتاج للبروتين خاصة في الثلث التاني والتالت. وبرضه بتحتاج للأم الحامل حوالي 71 جرام من البروتين في اليوم الواحد. نعرفه بقى مع بعض مصادر البروتين زي اللحوم الخالية من الدهون، دواجن، أسماك، بيض، فول، بسلة، توفو، منتجات الألبان وزبدة الفول السوداني. 5. الحديد بيساعد على تجنب الولادة المبكرة وانخفاض الوزن عند الولادة. الحبوب الكاملة معانا المفروض ناكلوها للحصول على ما يكفي جسمك من الألياف والمعادن الأساسية زي الرز البني، قمح، الشوفان. الفواكه بأنواعها مفيدة للحامل. واختاري الفاكهة الموسمية، بلاش الفاكهة المعلبة أو المجمدة. كده بخلصنا حلقة النهاردة. ان شاء الله استنوني الحلقة الجاية وهقول لكم ازاي تهتم الحامل بنفسها في الشهور الأولى.